السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يوميات نهاد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. جبت لكم حلقة الجمعة من مسلسل وعد، حلقة 398 قبل عرضها على قناة دوزيم. أهم حدث غيكون في الحلقة هو مراسيم حفل ديال السبوع الأمير، على حسب غادي يسميو الولد ديالو. غادي يكونوا أحداث شيقة، واهم حدث اللي غادي يكون اكثر مشوق هو ان امير غادي يشوف ريحان كاينه تما شاده الولد في يديها. غادي يتصدم، وهي فريده غتكون لابسه الفستان ديال ريحان، والصدمه غتكون كبيره الامير لانه ما غاديش يصدق يشوف ان فريده هي كاينه في القصر وشاده لولده باللباس ديال ريحان. امير غادي يتعامل معامله خايبه مع فريده، وغادي هنا حتى الضيوف كاملين اللي كاينين تما، وغادي نشوفو فريدة بقات غير مصدومة من المعاملة اللي عاملة بها أمير، لأنها ما عرفاش حتى حاجة، بقات غير كتشوف أمير علاش عاملة بداك الطريقة. نخليكم مع تفاصيل البداية. مع أمير غنشوفوه في يدو ساندويش اللي جابوه من المطبخ وجا باش ياكلو في الغرفة النوم ديالو، وداك الساعة سد عليه الباب باش ما تدخل عنده لا فريدة ولا دنيا ولا حتى شي واحد. غادي يمشي يجلس في المكتب باش ياكل داك الساندويش. شويه فريده غتجيب ليه الكاس ديال العصير، غتحطو له في الارض وغتدق عليه في الباب وغادي تمشي، لان فريده عارفه باللي ما غاديش يشدو من عندها كاع. اما دنيا فكانت كتعس عليها وكانت كتراقب فريده، وشافت كيفاش كتعامل مع امير، وشافت ان فريده حطت داك الكاس ديال العصير تما في الارض ومشات، وبقات الدنيا غير كتشوف فيهم وكتراقبهم من البعيد. غادي نشوفو ان كنوز غتمشي لعند كمال، غتهضر معاه، غادي تقول له بغيت نقول لك واحد الحاجه، يلا نخرجوا اليوم الاخت ديالي باش تبدل شويه الجو، ما تبقاش هكذاك غير في الدار، حتى النفسيه ديالها ممكن انها تحسن. قال لها اليوم كاين اسبوع ديال خويا، يعني ولد خويا هو اللي عنده تزاد ليه الولد، وضروري خصني نكون في المراسم ديال الحفل. داك الساعه قالتلو هذه مناسبه باش الاخت ديالي نسرين تمشي معاك. كمال قال ليها محال، واش تبغي تمشي معايا؟ ما كنظنش. قالتلو خليني انا غادي نقنعها وغادي نخليها تمشي معاك، غير كون هاني. غادي ننتقلوا للقصر، غادي نشوفوا البلاصه فين كينعس الطفل. جابوها الصالون، البلاصه اللي غيكونوا فيها الناس مجموعين وكيقولوا فين غادي يحطوها بالضبط. حطوها جهه الشرجم، وداك الساعه قالت لهم ملكه داك البلاصه راه فيها البرد بزاف، خصنا نحيدوها من تما باش الطفل يكون يعني في امن، ما يمرضش وما يضربوش البرد. وفريده قالت لها فعلا كلامك صحيح. دنيا بقات غير كتشوف فيهم. حكمت غادي يدخل وغادي نشوفوه فرحان بزاف. قال الملكه واش انتي بخير؟ وسول فريده قال لها واش انتي مزيانه؟ كيفنا هو الطفل واش مزيان؟ وفرحان كيضحك مع داك الطفل وكيشوف فريده، لان فريده ملي كيكون معاها الطفل كتكون فرحانه، وكذلك الطفل حتى هو كيكون يعني ساكت ما كيبقاش يبكي. ودنيا غير كتشوف فيهم وما عجباش الحال. غادي نشوفوا الاخت ديال نسرين كنوز، غادي تمشي للغرفه لعند نسرين باش تقنعها، وغتقول لها اليوم كاين السبوع ديال ولد امير، خصك تمشي ضروري مع كمال وتكوني في داك الحفل هذاك. قالت ليها نسرين مستحيل، ما نقدرش نمشي. واش ما كتشوفيش الحاله ديالي كيفنا هي؟ ميمكن ليش، انا ما باغا نشوف حتى شي واحد، ما باغاش نمشي لشي بلاصه، ما باغا حتى شي حاجه، انا اصلا عايشه في الظلام، علاش غادي نمشي لبلاصه واحده اخرى؟ قالت ليها ضروري خصك تمشي. قالت لها راه الطفل ماما خلاته وماتت، يعني صافي خلاته سمحت فيه، ما يمكنلكش انتي تسمحي فيه، انتي انسانه طيبه ماشي انسانه قبيحه. خصك تمشي عند داك الطفل وتراعي الظروف ديالو وتحسوا بالامومه، لانك انتي كنتي مع وصال وهي كانت صغيره، دابا خصك تكون مع هاد الطفل هذا ديال امير. داك الساعه بقات كتقنع فيها وقالت ليها انتي انسانه حنينه، والجميع كيعرفك باللي انتي عزيز عليك الوليدات الصغار، وهذه مناسبه باش تمشي تشوفي الولد وتشوفي كيفنا هو، يعني ماشي بمعنى انها تشوفه، انما يعني تحس به وتحس بالطفل كيفنا هو وتكون يكون في يديها. داك الساعه بقات كتفكر نسرين، ما عرفتش شنو غادي تقول ليها. قالت ليها ما عرفتش واش غادي نمشي. قالت ليها لا ضروري خصك تمشي، خصوصا في هذا اليوم هذا ديال السبوع داك الولد اللي هو يتيم ما عندوش الام ديالو. وداك الساعه قنعات كنوز نسرين. كنوز بقات كتشوف وجهها في المرايه وفرحانه. غادي نشوفوا دنيا جبدت واحد الفستان ديال ريحان،
وبقات كتشوف فيه وقالت هذا الفستان غنعطيه لفريدة تلبسو عليها. فريدة دخلت لعندها قالت ليها انتي واش غادي تبقى بهاد الحالة والناس غادي يجيو في العشية وغيلقاوك بهاد الحالة، خصك تلبس عليك حوايج مزيانين، ما تبقاش هكذا. قالت ليها دابا نشوف شنو غادي ندير. قالت ليها دنيا كاين الفستان اللي هو زوين بزاف غادي يجيك وانيق وغادي يواتيك بزاف، انا غادي نعطيه لك. وداك الساعه كان داك الفستان دريحان، وفريده ما عرفاش داك الفستان ديال من هو. سحب ليها ديال دنيا، هتقول ليها هذا هو الفستان لبسيه عليك باش ملي يكونوا الضيوف كاينين تباني بحله زوينه وتباني من العائله ديالنا، ما تبانيش شي وحده اللي هي ناقصه بزاف. داك الساعة جات تراجع دنيا من بعد ما مشات فريدة، عيطت عليها قالت ليها فريدة ملي رجعت دارت شافت فيها قالت ليها لا صافي صافي غير سيري، ما بغات تقول ليها حتى شي حاجة. كمال غنشوفوه واقف في السيارة وكيستنى نسرين تعطلت شوية اتصل به. دنيا اتصلت به قالت له واش ما جي ولا لا راك تاخرتي، قال لها انا جاي دابا، لانه شاف نسرين فرح بزاف وكمال باس اليد ديال نسرين وما عجباش الحال. كونوس تعصبت ملي شافت كمال كيهتم بنسرين وباس ليها يديها وفتح ليها الباب ديال السياره وكيهتم بها كيتعامل معاها معامله زوينه. طبعا كونوس جاها الحسد بقات غير كتشوف. اما امير غنشوفوه لابس الكوستيم ديالو مقاد حالته، ولكن ما غاديش يقدر يصبر، غادي يشوف ملكة وحكمة وعمر وغادي يخرج في حاله. غنشوفوه مشى جنب البحر باش يبدل الجو لان حس براسو انه متوتر ومخنوق. غادي نشوفو بداو مراسيم الحفل ديال السبوع، ونشوفو الرجال كاينين تما والناس والضيوف كاملين فرحانين بداك الطفل، كاملين كيسولو على امير فين هو امير. وداك الرجال ملي غيسولو حكمات غيقول لهم حكمات امير عنده واحد الشغل اللي هو مهم ما غاديش يقدر يكون معنا في مراسم ديال التسميه، حنا غادي نسميوه. ملكه بقات هي ما عجباش الحال، سول حكمات ملكه قالت له لا هو ما كاينش ما غاديش يجي. صافي ديك الساعه قالوا انهم غادي يقوموا بالمراسم كامله واخا ما كاينش امير. المهم غيبقاو هكذاك مجموعين مع بعضياتهم، وغنشوفوا ان كمال ونسرين وصلوا. كمال يعني ماشي غير بشويه من نسرين وقال لها على سلامتك حنايا وصلنا. نسرين فرحانه بزاف حتى هي فرحت لان غادي تشوف الطفل صغير، لان نسرين قلبها حنين وانسانه طيبه ماشي من داك الناس اللي هما مقباحين بزاف بحال كنوز. المهم غادي نشوفوا ان دنيا كتهضر مع حكمت وقالت ليه راه هادشي هذا ما خصوش يديرو امير. داك الساعه غادي تدخل نسرين وكمال وغادي يفرحوا بهم بزاف ملي غادي يشوفوهم. حكمة جاو عندهم. نسرين غادي تقول لها دنيا على سلامتك اشتاقينا ليك بزاف شحال هادي ما شفناك. وداك الساعه غادي رحب بها وغنشوفوا دنيا فعلا فرحانه ملي شافت نسرين جات لعندهم. امير غادي نشوفوه جنب البحر وهو متوتر بزاف ما عجبوش الحال، غير كيمشي ويجي شويه. غتعيط عليه دنيا تقول له فينك انت، راك خصك تكون هنايا مع الضيوف اللي جاو وخصك تكون مع ولدك ما خصكش تكون بعيد عليهم. صافي قال له ما غاديش يجيو، غادي يديروا المراسم ديال التسميه، غادي يطلقوا القران والاذان وغادي يسميو الطفل يزيد. لكن ما عرفتش في قناه دوزيم السميه اللي غادي تعطى ليه. المهم هو انايا في تركيا سماوه هاد السميه هادي، لكن في القناه دوزيم غادي نشوفوا السميه الحقيقيه اللي غادي تعطى للطفل ديال امير. من بعد غادي نشوفوا دنيا حزينه بزاف ملي شافت ان الطفل ما كاينش ماماه، ويعني ضحت ريحان بحياتها من اجل هذا الطفل هذا. مهم بقات هكذاك غير كتفكر وكتبكي والدموع في عينيها تقهرت بزاف. ومن بعد غادي نشوفوا ان كمال ولا كاملين بهم فرحانين، كاملين بهم حكمات ودنيا كاملين عجبهم الحال. داك الساعه كمال غادي يقول لنسرين يلاه كاملين الناس ناضوا شافوا الطفل، دابا النوبه ديالنا نشوفوا الطفل. كمال غادي يكون فرحان. ومن بعد فريده غتجلس حدا نسرين غتقول لها فين هو الطفل، بغيت نقيسو بيديا ونشم ريحته. وفعلا غادي تعطيه ليها وغادي تشدو في يديها نسرين وغادي تكون فرحانه وغتقول ريحته زوينه بزاف. وكذلك غادي تقول لها باين هذا الطفل هذا كيعرفك فحال انت الام ديالو، كيتعامل معك معامله اللي هي في شكال يعني ما كيحس بك ملي كتكوني قريبه ليه، كيسكت ما كيغوتش. قالت لها الطفل كيحس اكثر من اي شخص يعني اكثر من اي شخص كبير. وفريده بدات كتبتسم معها وكتضحك وقالت لها بصح هادشي هذا.
من بعد غادي نشوفوا ان دنيا غتحاول انها تتصل بامير وتقول له الا بغيتي تجي للدار راه المراسم ديال الحفل ديال الاسبوع صافي سالا، ولا بغيتي تجي غير اجي. ونشوفوا نسرين وكمال ماشيين مع بعضياتهم، وغادي يقول لي هذاك الطفل ديال امير انتي اللي ربيتيه ملي كان مازال عاد يلاه خلاتو ماماه ريحان، انتي اللي درتي بزاف د الحاجات اللي ما داير حتى شي واحد. وغتكون فرحانه نسرين لانها بدلت الجو وشافت الطفل صغير وشافت العائله، يعني العائله ديال كمال بحال اللي هي العائله ديالها، حست براسها فرحانه والوجه ديالها باين على انها فيه الفرحه، ماشي بحال اللي كانت اول مره مغوبشه وكانت حزينه. كمال غادي يقول لنسرين الحمد لله ملي شفتك انك وليتي بخير، وانك زعما باين فيك التحسن احسن ملي كنتي قبيله في الدار. ومن بعد غادي نشوفو كون الام ديال نسرين جات عند واحد الطبيب وقالت له انا بغيت ندير واحد العمليه وبغيت نعطي العينين ديالي لنسرين. صافي هادشي اللي بغيت. قال ليها كيفاش؟ ما فهمتكش. قالت له انا بغيت تزول لي عينيا بلاصتهم وتركبهم لبنتي نسرين، بنتي راه كتشوف غير الظلام وما بغيتش انا بنتي تعيش داك الحياه السوداء. هادشي اللي بغيت، عافاك هادشي اللي خصني ندير انا، شوف كيفاش دير معايا. من بعد غنشوفو كنوز جالسة في الجردة وكمال ونسرين كانوا جاو. كمال غادي يخرج للجردة لعند كنوز وغادي يقول لها شكرا لك بزاف لانك قنعتي الاخت ديالك نسرين باش تمشي معايا للسبوع، وشكرا لك لانني كنقدر هادشي هذا اللي درتي معايا. فعلا نسرين النفسيه ديالها تحسنت وولات بخير. وداك الساعه غادي يقول لها كمال انا كنشكرك، وهي غتفرح غتقول له الا احتجتي اي حاجه انا موجوده. من بعد غنشوفوا كونوز كتشوف نسرين، ونسرين مسكينه ماشي في هذا العالم، ماشي ما كتشوفش ما عارفاش كاين. فريده غتكون كتشوف الطفل ديال امير وكتضحك معاه. امير كان داخل وشاف داك الفستان ديال ريحان فريده كانت لابساه وتصدم لان امير شاف ريحان بداك الحله اللي كانت واقفه بها وعطيها بالظهر. امير بقى كيقول لا ما يمكنش، ريحان جات، ريحان رجعت. وداك الساعه ملي دورت فريده وجهها تصدم، قال لها انت كيفاش قدرتي ديري شي حاجه بحال هكذا؟ كيفاش تجرأتي تلبسي الفستان ديال ريحان؟ واش عرفتي راسك كتسواي؟ انت ما كتسواي حتى شي حاجه، كيفاش قدرتي ديري شي حاجه بحال هكذا؟ بقى كيغوت عليها وكل شي تما داك الضيوف والناس مهم شوه فريده وبقى كيهين فيها. بعد غنشوفو كمال كيهضر مع كنوز وكيقول لها بغيت نقول لك انك انتي بحال الاخت ديالي، اي حاجه احتاجيتيها مرحبا. ما عجباش الحال طبعا كنوز. وغادي ننتقلوا نشوفوا امير كيقول لفريده انتي مجرد خادمه، انتي ما سويه حتى شي حاجه. يمكن الاب ديالي ولا عمتي ولا اي واحد ممكن يحسبوك انتي فرد من العائله، ولكن انتي ما تسويه عندي حتى شي حاجه، مجرد خادمه وغتبقى دائما خادمه في هذا القصر. وغادي يغوت عليها. وداك الساعه حكمت غادي يشد اليد ديال امير وغادي يحيدو من اليد ديال الملك ديال فريده. وطبعا غادي نشوفوا ان دنيا عاجبه الحال وفرحانه لانها هي اللي نصبت هذا الفخ هذا الفريده بالقصد، يعني دارته مقصود باش تشفي الغليل ديالها فيها. بعد غنشوفوا ان كمال جالس كيهدر مع نسرين في الصالون وقال لها الصديق ديالي يوري اللي كان جا عندي هو والزوجه ديالو شحال هادي بغاو يجيو عندي حتى دابا، وبغيت نقول لك انني عرضت عليهم باش يجيو ياكلوا الاكل ديالك. داك الساعه كونو سمعاتهم ما عجباش الحال، تعصبت وبقات غير كتشوف وهي مقلقه. ومن بعد غادي تقول كيفاش غادي ندمر هاد الشيء هذا، مازال خصها تدمر الحياه ديال نسرين وكمال باي طريقه. وقالت هذه هي الفرصة اللي عندي باش نستغلها وندمر نسرين ونخليها نفسد لي هذاك الاكل ويجيو الضيوف ونخليها محشمه معاهم ويقولوا اش هاد الاكل هذا. داك الساعه بقات فرحانه كنوز غير كتضحك بوحدها. وكمال غادي يمشي غيقول لها انا عرضت دابا على الناس ما عندي ما ندير. غيخرج كمال وغادي نشوفوا مرات خوها ديال فريده غادي نشوفوها هي كتفكر شنو غادي دير، واقفه حدا الدار ديال حكمت وكتشوف كتخطط لشي حاجه باغا ديرها. من بعد غادي ننتقلوا نشوفوا الام ديال نسرين غير كتبكي وكتقول صافي كلشي ضاع مني، كيفاش بنتي غادي نخليها تشوف؟ انا السبب في هادشي كامل، انا اللي جيت وجبت معايا كنوز اللي تثبت ليها في هاد العمل اللي هي اللي ما كتشوفش.
وبقات هكذا شويه. واحد المنظفه كانت كتنظف الارض وقالت ليها انا سمعتك ملي كنتي كتهضري مع الطبيب، انتي اللي هادشي هذا اللي باغا ديري راه ماشي قانوني، ولكن الا بغيتي كنعرف واحد الطبيب يقدر يساعدك، هو اللي يقدر يدير لك هادشي هذا. من بعد غادي نشوفوا ان بنت عفوا مرات خوها ديال فريده غادي تجي غتفتح لها الباب دنيا، غتقول لها شكون اللي بغيتي، غتقول لها بغيت فريده، قالت لها زيدي تفضلي انا غادي نعيط لك عليها. وغادي نشوفوا انها فرحانه بزاف لانها قدرت توصل داكشي اللي بغات. فريده ما كانت في الغرفه ديالها، وملكه غتقول لها، غادي تقول لمرات خوها دخلي للدار انا غادي نتكلف وغادي نعيط لك الفريده دابا. داك الساعه غتقول لها شكرا ليك، وغادي تكون فرحانه بزاف لانها ها هي كتخطط لبزاف ديال الامور. امير خرج وعيطت له دنيا ما داهاش فيها ومشى، وبقات هي مستغربه التصرفات اللي تصرف امير مع عمته دنيا. ومن بعد قالت له واش نتينا هي سيده القصر، لكن ما جاوباتهاش. دنيا تجاهلاتها ما بغاتش تجاوب عليها، وبقات هكذاك غير كتشوف فيها. المهم مرات خوها ديال فريده غير كتشوف بعينيها، ما عرفتش شنو تقول. من بعد غنتقلوا نشوفوا نسرين هي وكنوز في المطبخ. نسرين جات تقشر عفوا البطاطا، وداك الساعه قالت الاخت ديالها عطيني الموس. الاخت ديالها عطاتها واحد الموس حافي بزاف، ولكن قالت ليها بدل لي هذا الموس، عطيني واحد الموس واحد اخر اللي يكون فعلا يقدر يقشر لي هاد البطاطا. من بعد كونوز دارت راسها انها غادي تبدل لي هذاك الموس، لكن ما بدلاتوش، خلات داك الموس هذاك نيتو عطاتو ليها. شداتو من عند نسرين وقالت ليها خصنا بزاف ديال الحاجات نزيدوهم للشوربه، خصنا نزيدو الزنجبيل، ولكن قالت ليها كنوز ما كاينش. غادي ترميه ليها وغادي تخليها تقول ليها انا غادي ندير الملحه، وغادي دير الملحه زايده بالعاني باش تفسد ليها داك الشوربه. داك الساعه بقات نسرين كتقول ليها ارا ندوق داك الشوربه كيفنا هي. غادي تشد واحد الملعقه وغادي تذوق داك الشوربه، وغتلقاها نسرين مالحه بزاف. قالت ليها ماشي مشكل واخا هاد الشوربه مالحه، غادي نزيد ليها غادي نزيد ليها البطاطا، وهاد البطاطا هذه هي اللي غادي تخليها تكون مزيانه. هاد البطاطا هي اللي غتزول لها داك الملح ديالها. شويه غادي تجي السعديه كتجري وقالت لها انا جبت لك الزنجبيل. وكونوس كانت مازال خصها تفسد ليها داك الشوربه، ولكن السعديه جات في الوقت المناسب، وبقات كونوس معصبه بزاف ما عجباش الحال لان ما وصلتش الاهداف ديالها. غنشوفوا امنيه جالسه مع داك المنظفه جابتها عند داك الطبيب، وداك الطبيب جالس قال ليها هادشي هذا اللي خصك ديري راه ماشي قانوني. قالت له كيفاش غادي نعطيك العينين ديالي باش تعطيهم لبنتي؟ قال لها ساهل الامر، غادي نحيد لك عينيك وغادي نديرهم في واحد العلبه، ومن بعد غادي نعطيهم بعد عن السقم لبنتك. المهم كيتفلى عليها وصافي، هو ما غادي يدير ليها حتى شي حاجه. هي مسكينه بقات مصدومه وقالت له صافي اذا كاين الحل. قال له واش مستعده لهاد العمليه؟ قالت له انا مستعده ندير هاد العمليه، ومستعده ماشي نعطي لبنتي غير عينيا، وانما مستعده نعطيها روحي، نعطيها حياتي. قال لها مزيان هادشي هذا اللي بغيته انا، مهم تكون مقتنعه بهاد الفكره. من بعد غادي ننتقلوا لعند امير، غيكون ماشي وغيعيط عليه حكمات، غادي يقول له فين غادي، فين ماشي مزروب. قال له بابا انت ما عارفش شنو كاين، راه فريده تجوزت عفوا الحدود ديالها، وما خصهاش دير شي حاجه بحال هكذا. انت دائما كتفكر بزاف ديال الامور وكتخطط لبزاف ديال الاشياء، ولكن ما كتحسبنيش وما كتشوفش القرارات ديالي انا واش شي حاجه عجباني ولا لا. انت اللي كتاخذ القرارات وانا بحالي ما موجودش. من الاحسن نهار اخر قول لي شي حاجه قبل ما ديرها باش انا نكون عارفه. قال له حكمات راه فريده لبست داك الفستان ما كانتش عارفه انه ديال ريحان. قال له بابا بلا ما تخبي عليها، قال له انت جبتي لي ريحان لحياتي ودمرتي لي الحياه ديالي ملي جبتي لي ريحان، ودابا مشات ريحان مشات حياتها ومشات حتى حياتي انا عايش دابا جسد بلا روح. كيفاش بغيتي هاد الحياه غادي نستمر فيها وانت السبب بابا، انت السبب دهادشي كامل اللي كيطرى ليا واللي كنعيشو. وحكمة تبقى غير كيشوف امير. وفي هذا المشهد غادي تنتهي الحلقه ديالنا اللي كانت مليئه بالاحداث والمفاجات. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الاخرى مسلسل الوعد قبل عرضها على قناه دوزام ان شاء الله. شكرا لكم على المتابعه، شكرا للناس اللي كتشجعني بلا جيم بلي كومونتير، شكرا لكم بزاف. ربي يخليكم ليا وربي يحفظكم، ونتلاقاو ان شاء الله دائما مع الجديد قبل عرضه على قناه دوزام ان شاء الله.
دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.